مشاهدينا الكرام، مبلغ تاع 160 مليون ولا 170 مليون مش حنقول لك وحدك تمدهولي، ولا انت اللي راكي تشوفي فيا وحدك تمديهولي. 150 مليون، انت 10000، انا 5000، هذا 17000، 20000، 2000 تقدري تساعدينا ونزيد نسهل لك الامور. انت ما عندكش ولا انت ما عندكش دراهم، تدعي لنا يا ربي سخر لهم ناس الخير يقدروا يعاونوهم. مشاهدينا الكرام، هذه الجزائر بلاد عظيمة وانتم الشعب عزيز بزاف و jamais خليتو مريض. مشاهدينا الكرام، ما نطولش عليكم بزاف، رقم حساب البريدي تاع العائلة يجيكم تحت الصورة، ماركيوه، يا اللي عندك 10000، يا اللي عندك 5000، يا اللي عندك 20000، اللي عندك 100000. وكذلك نذكرك في حاجة، ربي سبحانه كي تقول انت عندي 10000 واش حدي لهم؟ نمد لهم انا 10000، الناس يتمد بالملاير. لا لا اخي، انت ربي حاسبك علاش عندك في جيبك، وهذاك مول الملاير ربي المليار تاع السيد وال10000 تاعك عند ربي كيف كيف، لان الميزان الفوق مخفي يعلم به غير ربي سبحانه. مشاهدينا الكرام، انا كي دخلت هنا نقصت بزاف، شفت الام تجري حبت تداوي بنتها لان عندها امل انها تبرى، حتى لقات واحد الانسان ولا واحد الطبيب. شحال من واحد لقيتي قال لك تبرى لك طفله؟ كاين بزاف، كاين بزاف رسول الامن. بصح شوف ربي سبحانه كيفاش تكون الربطه وربي يحلها، تكون الربطه وربي يحلها. كانت تجري قالوا لها ما تبراش بنتك، وبعد كانوا قالوا لها تبرى بنتك، وبعد كانوا قالوا لها ماشي غالية، وبعد كانوا قال لها غالية، لحقت لها ربطه تاع المال. بصح كي راكم انتم في كتاف المؤمن وفي كتاف الزوالي وفي كتاف المريض، ان شاء الله تحل عليكم. اختي شوفي، انا ما باش نطولوش بزاف، حنا كلشي باين والناس ما يشوفوا فينا، وانا نحكي معكم ونخلي لكم رقم الهاتف تحت الصورة وال CCP تاع اختنا تحت الصورة. هذيك الكاميرا فيها خاوتك وخياتك، شوفي فيها تما وشنو هو النداء ديالك، واش راكي متمنيه، راكي مع خاوتك وخياتك وناسكم، واش تقولي لهم؟ ان شاء الله راني متمنيه كل المحسنين اللي راهم يشوفوا فينا ويعرفوا اميره، كاين بزاف اللي يعرفوها، واش يقدروا يعاونونا بالمال، بالدعاء، باي حاجة، واش قدرتوا تعاونوني. ماذا بيا بنتي تبرى ان شاء الله، نكمل معاها للاخر ان شاء الله. ماذا بيا نشوفها قاعدة، نشوفها واقفة، نشوف ان شاء الله. راني متمنيه كل المحسنين اللي راهم يشوفوا فينا ويعرفوا اميره، كاين بزاف اللي يعرفوها، واش يقدروا يعاونونا بالمال، بالدعاء، باي حاجة، واش قدرتوا تعاونوني. ماذا بيا بنتي تبرى ان شاء الله، نكمل معاها للاخر ان شاء الله. ماذا بيا نشوفها قاعدة، نشوفها واقفة، نشوف. شوفي اختي، ثقي في ربي سبحان ربي هو كلش. اما العباد حنا كاع سبه، حنا سبه، حنا رفدنا les caméras وجينا لعندك، قلت لك كي حكيتي ما قعدش مكتوب في الايد، حنا نديروا اللي علينا وكل حاجة تاع ربي سبحان ربي يقول كن فيكون، بلا حنا بلا الكاميرا بلا انت بدا ربي دوك يقدر تنوض طفله تروح تجري، ربي سبحانه معجزه. نتمنوا المعجزة ان شاء الله. ربي نقول لك على بالنا مع من علي من رانا تاكلين ربي سبحانه. بصح ما نقعدوش مكتوب في الايد، نسعاو، يقول لك اسعوا في الارض، ربي يقول لك اسعوا في الارض. كيفاش نسعاو؟ نسعاو غدوه من غدوه مثلا انت ما جريتيش بها، هذه الدنيا زادت حالتها، الناس يقولوا mais هذه يماها ما دارت نداء، وكان دارت حاجة وكان نعاونوها. يا سيدي انا درنا نداء، شحال من واحد يقول لك لو كان قلت لي ما هدرتش. حنا واش رانا نديروا؟ نيفيتيو هذيك، رانا نهضروا. مشاهدينا الكرام، حنا جينا العائلة باش نعاونوها، حنا جينا باش تكونوا معانا يد وحده ونقدروا ننقذوها. مشاهدينا الكرام، رقم الحساب البريدي يجيكم تحت الصورة هاوليك، وكذلك رقم الهاتف يجيكم تحت الصورة. وما نقص مال من صدقه، وفرحونا كيما موالفين تفرحونا في كل عدد. السلام عليكم، نتلاقاو في عدد واحد اخر من برنامجكم SOS.